جهزوا يا نقلين الشواهين، عبد فخر جاهز يحتريكم، متحزم بالزجل ما تخطين، ما هزه اللي يسمعه من حكيكم، متحدي ما عنده يسار ويمين، ما له حديث الا تحلى فيكم، عبيد صار جالب ام الميادين، زواج كانها توصى عليكم، تبغي لها طير مجنحان هتلين، طرحه قطر ولا من اللي تليكم. المتسابق رقم 26 عبد الله، المتسابق رقم 27 علي عجلان زايد الجهام الكواري، والطير اسمه تهديد، وعليه ترشيحات من مخرجنا حمد بن سلطان الكواري، عليه ترشيحات قوية من ابو سلطان، وابو سلطان موجود معي في السيارة. حمد بن سلطان الكواري مخرجنا، مخرج قنوات الدوري والكاس، مخرج برنامج العنة، والطير اسمه تهديد. وانا اقول يا صاحبي قل لي وش علوم تهديد، عساه قل لي يبيض الوجه سالم، وعساه يلحق يبيض الوجه ويصيد، وكل العرب من طيب فعله تعالم. ابو فخر لا تبعد طيري، باقي عليه طيرين وجايينك بحيل الله وطاعته، وان شاء الله ان الطير هذا بيلحق ويصيد. تهديد يا تهديد، تكفى يا تهديد، جعل ناموسنا عندك، جعل ناموسنا عندك. شكرا للدكتور خالد الحمامة لتهديد وبحيل الله وطاعته، ان يده ان شاء الله مبروكه علينا يا اهل الشواهين، واحد منا بيصيد بعد، صدنا اثنين وعاد بقى الثالث، كل سنة يزيد واحد بحيل الله وطاعته. ما شاء الله ولا اله الا الله على مستوى هالطير، الطير على مستوى الحمامة، ونقول يا الله انت عينه، يا الله اللهم صل وسلم على محمد، اللهم صل وسلم على محمد، يا الله بالصمله يا الله. ما شاء الله ولا اله الا الله، حمامه قوية ما فيها حيله، ما فيها حيله، خلك قبل لو كان تظهر بلوفه. ما شاء الله ولا اله الا الله، يا الله انت عينه، يا الله، يا الله انت عينه، يا الله يا هادي يا دليل، يا الله بالناموس، يا الله، يا الله بالتوفيق، يا الله، يا الله بالناموس، يا الله، يا الله بالتوفيق، يا الله. ما شاء الله ولا اله الا الله، اقطع من وين ما تبغي تقطع اقطع، قول يا الله انت عينه، يا الله. ما شاء الله ولا اله الا الله، طير مروح شرق، ان شاء الله انه لاحق، ان شاء الله انه لاحق. ما شاء الله ولا اله الا الله، يا الله انت عينه، يا الله، يا الله انت عينه، يا الله يا هادي يا دليل، اللهم صل وسلم على محمد. مروح الطير شرقي، عود يسار يا ابو حمد، عود شمال شرق، قول يا الله انت عينه، يا الله، يا الله انت عينه، يا الله، اللهم صل وسلم على محمد. ما شاء الله ولا اله الا الله، يلا اسكت نومك. حمد بن سلطان الكواري مخرجنا، مخرج قناة الكاس ان شاء الله. تهديد يا تهديد، تكفى يا تهديد، جعل ناموسنا عندك، اللهم صل وسلم على محمد. ما شاء الله ولا اله الا الله، لاحق سيد هذا هو قدامك، شوف شوف لحقنا. ما شاء الله، اشكرك يا القحطاني، اشكرك، اشكرك على القيادة، يقول دع القيادة لنا واستمتع بالتعليق. ما شاء الله ولا اله الا الله، يلا انت عينه، زان جناح، زان جناح، اللهم صل وسلم على محمد، اللهم صل وسلم على محمد. تهديد يا تهديد، تكفى يا تهديد، عساه يلحق يبيض الوجه ويصيد، وكل العرب من طيب فعله تعالم. انتبهوا يا الربع قدامكم حفريات، انتبهوا يا اخواننا، انتبهوا يا الربع، انتبهوا قدامكم حفريات. ما شاء الله ولا اله الا الله، اللي معه الجهاز يتعدانا للطير بيحول وينتبه، اللي معه الجهاز راعي الطير يتعدانا، الطير مسمعينه عندنا يتعدانا، علشان نوجهه ان شاء الله اذا تلبن ولا صادق تكون انت موجود عنده. ما شاء الله ولا اله الا الله، يلا انت عينه، يلا، يلا انت عينه، يلا يا هادي يدري. ما شاء الله ولا اله الا الله، عرضه عرضه، ما شاء الله ولا اله الا الله. يلا زين، انتبهوا يا الربع اللي بتنزلون، اللي بتنزلون من الطعس، انتبهوا انتبهوا انتبهوا، يلا تعينه، يلا يلا تعينه، يلا يا هادي يا دليل. تعدوه تعدوه، روحوا شرق قصاد، شرق قصاد يا الربع. ما شاء الله ولا اله الا الله، ما شاء الله ولا اله الا الله، يا الله تعينه، يا الله، يا الله تعينه، يا الله يا هادي يا دليل، اللهم صل وسلم على محمد. مروح طيب، الله يبارك فيه. معلومك يا حمد الكواري مخرجنا، يوم انت مختلف من قبل لا ينهد بيوم بساعتين وثلاث ساعات ما تعدى السيارة. ما شاء الله لا اله الا الله، طير طيب الله يبارك فيه، طير طيب. تعدوا تعدوا تعدوا، روحوا للشارع، للشارع، روحوا للشارع، راعي الطير روح للشارع، الله يبارك لك في حلالك، يبارك لك في طيرك. ما شاء الله لا اله الا الله. تيامنوا يا الربع، تيامنوا، واحد منكم يتيامن ولا خلوكم على طول وجيهكم وشغلوا الجهاز عقب كيلو، كيلو ونص شغلوا الجهاز.